شلونكم؟ شخباركم؟ اليوم اشوفكم وياي القرطاسية اللي اشتريتها. اول ما افتح القرطاسية واشوفكم وياه، لا تنسون تخلوا تتابعوني بقناتي، وثاني شي تخلون like واشتراك. يلا افتح القرطاسية. اول شي شوفوا هاي نكهة العرموط اللي هو صابون. صابون هذا؟ ايوه. حلو. ريحته هذا شوية طيبة. للمدرسة؟ اي، للمدرسة. من هناك قبل ما ناكل نغسل ايدينا، كلها وسخ. بعد شنو؟ ثاني شيء هذا يعني من تغلطون بالكتابة، هاي هذول الاثنين تسوون هيك يطلع بيضة على شكل هذا وعلى شكل قلم بعض ورخيص. حلو. هذا سعره. هذا الكاميرا وياكم. اشتريت هاي القلم الرصاص. هاي الشخصية كنت أموت عليها. هاي ما جاية هيك مقطوطة، بيها مقطاطة، وهاي المقطاطة لازم نقطع هاي وتصير طويلة يعني قلم، وهاي المساحة. هاي تعرفون شنو هاي؟ شنو؟ هاي من يقط القلم ويصير هيك نفس هاي تشوفون. ايه. لازم نخلي هاي جوا هنا، عاد واحد من يمر عليها، وانا يمكن اخليها على الحافة فيتعور ويصير نعش. حلو. شوف الغراض عندي، طبعا guys عندي هواية اشياء مدى وانا اموت عليهن. وهاي المحفظة شوفون كلش حلوة عجبتني. اكو ها مو عبالكم محفظة واحدة، لا، محفظة ثانية. اكو محفظة اتمناها، هي هاي المحفظة. هاي المحفظة؟ شوفوا هاي، خل افتح كمان واشوف من اللي انا راح اخذها هسه. شوفوا مال ألسا، وانا احب هاي الشخصية. شوفوا وجدول الضرب، وشوفوا من وين هاد مقطاطة، طبعا يجي تفتحوها، ما ادري شلون، خليني حلو. تخلون هنا اقلام الرصاصي، وهنا المساطر والمساحات والمقطاطات والاقلام الالوان يعني. حلوة، شلون المحفظة تخبل، بالعافية. بعد شنو عندك؟ بعد هذول الكراسات. wow، هاي كلها كراسات؟ اي، بس نرجعها مكانها. كلش حبيت هاي بقى. هاي كلها العلبة مال القراصات، هاي كل العلبة القراصات. شفتوها؟ كلش حبيتها هاي. بعد شنو ليان عندك؟ واشتريت ميدالية، شوفوا على الله. كل طعم. قد حلوة هاي. كلش جدا، شو مال الكرومي. هاي شو اسم الميدالية؟ شو اسمها هاي؟ كرومي. كرومي. واشتريت الوان تخبل فيها، واحدة magic والوان خشبية. شوف هاي. وين؟ شو ال magic. هذا ال magic. شوفوا كل احب هاي العلبة، شوف الالوان. حلو، مع شلون؟ شوفوا طبعا، شوفوا هاي من هنا هيك، شوفوا وشوفوا من هنا. حلو، من الجهتين. اي، واحدة صغيرة وواحدة شوية كبيرة. هاي الالوان. بعد شنو اشتريتي للمدرسة؟ هاي للمدرسة ولا للبيت هم؟ هاي الالوان. هاي الالوان خشبية. اي، شوفوا تجي مقطع. هم مقطاطة بس وياها. شوفوا انا لقيت شغلة يعني حبيت اشوف الالوان. شوف هذا مو قلم عادي، يعني مال الوان عادية. شوف ايش راح يطلع على شكل مرة تجي هيك ومرة حلو، اشكال مختلفة يعني. نعم، اي. اشكال مختلفة. شوف من اخليها، احب هاي الصوت، شوف. بعد؟ دفاتر طبعا، هاي كبير ما راح اطلعها، هاي اغلب فيها الكتاب والدفاتر. شوفوا هذا الكتاب مال الانجليزي. لا جد حلو، هذا دفتر مال انجليزي. دفتر مال الانجليزي. بعد؟ اشتريت هذا الدفتر. صرت انا طبعا رحت للصف الرابع، لان نجحت للصف الرابع. ما شاء الله. وهذا دفتر إسلامية. هذا دفتر إسلامية، حلو. هسه صار عندنا دفتر انجليزي ودفتر اسلامية، وهذه القرطاسية، الاقلام والالوان وصابون، قراصات. وهذا الدفتر وهذا اللغة الدفتر العربية. دفتر اللغة العربية. يعني عربي. حلو. أنا أحب هيك أشياء. بالعافية. وهذا دفتر الإملاء، هاي كلش أحب هاي الإملاء. هذا دفتر املاء. إيش شوفوا. حلو. يعني هواي أشياء، شوفوا هواي أشياء اشتريتها. بعد. وهذا دفتر العلوم كلش حبيته، يعني شوفوا من داخل. دفتر العلوم. دفتر العلوم. ده صارت شو اسمه وايد. وهذا هذا شنو الدفتر؟ مال دفتر القواعد. العربي، اللغة العربية، هم دفتر اللغة العربية. هاي القواعد يمكن، يعني ما أعرف. اي دفتر اللغة العربية. يعني القواعد يمكن. وهذا الدفتر دفتر اجتماعيات. دفتر اجتماعيات. دفتر اجتماعيات. يقول أنا رحت الرابع، نجحت الرابع. وهذا بقى آخر دفتر، هذا دفتر الرياضيات. كلش أحب هاي البنية الشخصية. دفتر الرياضيات. ما أقدر أفتحه كله، فأخلي هذولا بالقاع لين هو بدت توقع أشياء شفتوها. بعد شنو؟ وهاي المساحة بس مو كلش عجبتني، بس هي حلوات. ها شنو؟ مساحة. مساحات. وهذا حجاب الإسلامية، لأن حرام نطلع شعر. حجاب إسلامية. ما شاء الله، صار هواي عندك غراض. وهاي القرطاسية كلهن حلوات. اللي استخدمها، بس أكثر شي حبيت كلهن محتارة الحجاب والأقلام، أقلام الماجد محفظة. محفظة، وهاي المحفظة همات، وهذا وهذا وهذا. كلهن حلوات. كلهن يعني كلهن، حتى هاي مدار cute، بس تلزمون هاي راح تنامون عبالك ما خدت. أحب أسوي هيك. bye bye، لا تنسون تخلون like واشتراك وتفعيل تفعلون الجرس. زر الجرس. وتخلون تتابعون على قناتي وقناة توتن، يعني اثنيناتنا. بس و bye. شو وقت تبدي أنا دوامك؟ أحبكم. يعني قريبا إن شاء الله. بشهر العاشر؟ يمكن. يبدي الدوام، دوام إيه. بيا صف؟ الرابع. بالرابع، يعني نجحت للرابع، طلعت الأولى. بس شوف هاي شغلتي آخر مرة، والدفاتر همات. كلهن حلوات. كلهن حلوات. شوف الدفاتر همات. لا بطلع الصوت. حلوات كلهن. هذا الحجاب همات حبيته. هذا الحجاب. بس وهمات أسوي هيك حبيتها. بس و bye، أحبكم كلش. bye bye. Guys، أنا نسيت أقول لكم شيء، إنه من شو اسمه، أكو يمكن إلا أكو نقوصات عندك بالمواد؟ أي. إيه. بس أجيبها إنه أصور هم تصورين فيها. فيديو ثاني؟ أصور فيديو ثاني. وتنشريه. أي، ونشره باليوتيوب. حلو. وشوفوا كليتكم، شوفوا. بعد عندك جنطة. وهم هم تشترين. الجنطة والحذاء مطارة. والمطارة وال lunch box شنو بعد؟ مساطر ودفتر رسم، لأن نسيت النقوصات هم. مرة ثانية من تجيبين هم مرة ثانية تصورين؟ أجيب أصور. وتنزلين. ومقطاطة. لا، هم أرجع أعيدكم السالفة، لا تنسون ال like والاشتراك، وتابعون على قناتنا اسمها ليان وتولين. Bye bye، كلش أحبكم.